السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وكنتمنى يلقاكم كما العاده هذا الفيديو في احوال طيبه، فيديو جديد وموضوع جديد. عاد دابا لقيت الوقت، واخا شويه الوقت متاخر، باش انني ندير معكم هذا الفيديو. كل مره كتجي كيف كتجيبها الظروف، يعني شي مرات كيكون عندي الوقت باش ندير فيديوهات يوميا، شي مرات كنقاطع واحد المده كل مره وكيفاش، ولكن كنحاول ما امكن انني نشارك معكم المواضيع اللي كيهموني كنبغي نشاركها مع المشاهدين ديالي. ولذلك هذا الفيديو مهم بزاف. هذه ماشي بزاف باش درت واحد الفيديو هضرت على المقترحات، درت واحد القراءه نوعا ما عميقه على دوك المقترحات اللي جاو في الميثاق الهجره الجديد. كانوا بزاف الناس خافوا من دوك المقترحات، بزاف من المهاجرين اللي في وضعيه نظاميه في وضعيه اداريه غير نظاميه كانوا كيسحب لهم انهم غيتم الطرد ديالهم، الترحيل ديالهم، يعني البلاد ديالهم، الوطن ديالهم. ولكن حاولت ما امكن انني نخرج ونشارك معكم يعني القراءه ديالي لدوك المقترحات، تقاسمتها معكم كذلك، وكنت قلت لكم باللي راه ما غاديش يتم يعني ترحيل يعني المهاجرين اللي في وضعيه اداريه غير نظاميه. كنت قلت لكم الاسباب، قلت لكم بلي ان الاتحاد الاوروبي اولا هو محتاج المهاجر ودائما غيحتاج المهاجر. شرحت لكم مساله ديال الطرد انها هي كاينه من دائما، كاين مساله ديال الطرد، ولكن حالات ديال الطرد فوقاش كتتم غير في حالات اللي هي خاصه بزاف، يعني كاين حالات استثنائيه، ماشي اي واحد مثلا ما عندوش الوراق ويتم يعني يوقفوه في الشارع اللي بمجرد انه ما عندوش الوراق غادي يقولوا له بلي انت غتمشي لبلادك، كيديروا له كيفتحوا له المقترح انه ديال الطرد، ولكن ماشي دائما كيتم الطرد، لان التشريع الاسباني يعني المساله ديال ان المهاجر ما عندوش الوراق هذا ما كتعتبرش شي جريمه، هي كيتم فيها مخالفه، بحال اللي غنقولوا هي واحد مخالفه اداريه كتفرض عليهم واحد الملطه، كيتفرض شي مرات كيعملوا لهم يعني كيفتحوا لهم المقترح باش انهم ديال الطرد، ولكن قليل فعلا ما كيتم الطرد 100%. غالبا فوقاش كيتم الطرد هو ملي كيكون يعني شي جريمه. وهذا الشيء اللي شفنا ان البارح محكمه العدل التابعه للاتحاد الاوروبي صدرات، وهذا الشيء فرحني بزاف، لان يعني اكد يعني ديك القراءه اللي درت واللي شاركتها معكم وما كنتش خاطئه في ديك القراءه واللي درت، يعني اكدوا البارح قالوا بلي ان يعني السلطات ما غاديش تتم الطرد ديال المهاجرين الغير نظاميين فقط لان ما عندهمش الوراق، لان فحال اللي قلت لكم يعني غادي يتم الطرد في حالات اللي هي ملي كيكون تما شي جريمه شي مشكل كبير، ديك الساعه كيتم الطرد. ولكن لمجرد ان هذا المهاجر راه هو في واحد الوضعيه اداريه غير نظاميه ويوقفوه وما غاديش قد يقول لهم، ما غاديش يعني يعطي لهم ترخيص الريسيدنسيا يعني تصريح بالاقامه، ما غاديش يتم الطرد ديالو. ولكن في حاله ولا مثلا وقفوه، داروا له انذار، داروا له مخالفه معينه، ومره اخرى مثلا وقفوه وشافوا انه شارك في شي جريمه ولا دار شي مخالفه اداريه اللي هي كبيره ويعني بزاف، ديك الساعه راه ضروري غيتم الطرد. اما فيما يتعلق في المخالفات اللي هي بسيطه بحال مثلا يعني هاد المساله ديال انك ما كيكونش عندك الوراق، فعلا كتكون عندهم يعني كتعتبر مخالفه، ولكن يا اما كيديروا غرامه ماليه واما كيفتحوا مقترح ديال الطرد، ولكن غالبا الطرد باش انه ينفذوه صعيب بزاف. لذلك راه يعني من اجل الاطمئنان والتاكيد، لان المتتبعين والمتتبعات ديالي شافوا بزاف دوك الفيديو وبزاف الناس ارتاحوا يعني منين فسرت لهم شنو كاين. ودابا فقط يعني باش انكم تطمئنوا انه دابا خرج قرار من محكمه العدل التابعه للاتحاد الاوروبي انه ممنوع هنايا في الاتحاد الاوروبي
يتم الترحيل يعني المهاجرين فقط لانهم ما عندهمش شي مهاجر، فقط لان ما عندوش الاوراق. وهذا الشيء كيفرح يعني الناس غادي يطمئنوا، هاد الناس غيطمئنوا يحسوا بالراحه، لان هاد الراحه مهمه بزاف. حنايا كنعيشوا هاد الظروف اللي هي ازمات سياسيه اقتصاديه صحيه، وعاد غادي نزيدوا ديك المساله انه غيوقفوني وغيرجعوني للبلاد. وحنايا كنعرفوا ان حتى شي واحد غالبا اللي جاو هنايا راه ناس هربوا من الفقر، هربوا من الحقره ومن التهميش. كذلك يعني التشريع الاسباني بحال اللي قلت لكم يعني ما غاديش بالنسبه للجريمات الاداريه بحال اللي كنقولوا راه كاين اللي هي بسيطه، كاين اللي هي كبيره. دائما ولا شدوا شي واحد دار ما عندوش الاوراق ودار شي جريمه، يعني دار شي حاجه اللي فعلا كيستحق انه يطردوه، راه هذيك ما غاديش يعقلوا عليه وغيتم الطرد ديالو نهائيا. على اي كذلك بغيت نشارك معكم نهار اللي كنت قلت لكم بلي ان الاتحاد الاوروبي محتاجه المهاجر، وشفنا انه هذه يومين باش صرح الوزير ديال الهجره والضمان الاجتماعي خوسي لويس اسكريبا، وقال بلي ان اسبانيا من 2000 وهي كتستقبل ملايين من المهاجرين اللي في وضعيه اداريه غير نظاميه، وباقي يعني ماشي غير في وضعيه نظاميه غير نظاميه، كذلك في وضعيه نظاميه يعني في وضعيه اداريه نظاميه. يعني اوروبا محتاجه المهاجر سواء بالاوراق ولا بدون الاوراق، وهذا الشيء جا على لسان خوسي لويس اسكريبا. في الاخر ديال الفيديو غنخليكم داك المقطع وهو كيصرح بهذه المساله. للاسف مازال كيأكد كيقول بلي ان واحد التسويه شامله يعني جماعيه راه ما كايناش، وان الاتحاد الاوروبي ما عمر دار واحد una regularización masiva، وهذا الشيء كذوب، لان شفنا انه في حاله ديال البرتغال ولا في حاله ديال ايطاليا. رغم ان هنايا كنقول لكم عندي مثلا انا عندي ملاحظه، لان حتى انا بالنسبه لي هاد التسويات اللي داروا في البرتغال وفي ايطاليا ماشي شامله، لان ركزوا بزاف على بعض القطاعات ديال العمل. في الحقيقه يعني انا عندي عليها يعني علامات استفهام، كنديرها بين يعني ديك التسويه كنديرها بين قوسين، لانهما على الاقل هي تسويه ولكن للصالح ديالهم اللي بغاو هما في قطاعات معينه. ولكن تم يعني واحد التسويه اللي في حاله ديال اسبانيا ما دارتهاش. حالات دابا اسبانيا كتعمل حلول ترقيعيه، تسويه اللي هي ترقيعيه، وقالت يعني هو قال جا على لسان يعني خوسي لويس اسكريبا كيقول انه لا ما كاينش وما يمكنش، وهادشي كذوب. الاتحاد الاوروبي لاي دوله بغات تعمل تسويه شكون اللي غادي يمنعها؟ اخر تسويه تمت في الحكومه ديال زاباتيرو، وهادشي شفناه وعرفناه، ودابا كنشوفوا ان هاد الناس هادو يعني الصراحه واحد الحكومه فاشله عندها كتعاني من ازمه سياسيه كبيره بزاف، ازمه صحيه اقتصاديه روينه، كيتناقضوا واحد النهار الخبر غدا خبر، اليوم يعلنوا واحد الخبر غدا يقول واحد الحاجه واحد الخبر اخر. دابا كنعرفوا بلي ان حاليا انهم ما عندهمش الغرض يعملوا التسويه، ما عندهمش الغرض يعملوا تسويه جماعيه وبدون شروط. هو خوسي لويس اسكريبا كيهضر على تعديلات، تغييرات، تسهيلات، تعديلات. انا كنقول ولا كان غيكون شي تعديل ولا كان غيكون شي تغيير، يجب الغاء قانون الهجره. قانون الهجره خصو يتلغى نهائيا ويدار واحد القانون جديد وديمقراطي وماشي عنصري، لان القانون الهجره ديال المهاجر قانون عنصري ديسكريميناتوريو، هذاك خصو يتلغى ويدار. دابا هما شنو كيديروا؟ غير تعديلات، غير كيرقعوا كل مره كيرقعوا. يعني باين انه كيأكد عليها المره الثانيه انه ما بغاش، ما متفقش مع، ما كاينش واحد بحال اللي كنقولوا ما كاينش واحد لا فولونتاد بوليتيكا، واحد الاراده سياسيه. ما عندهمش اراده سياسيه، ما كايناش. شفنا كيفاش صوتوا بالاغلبيه بالرفض على المقترح ديال بروبوزيسيون دو لي، المقترح ديال التسويه. يعني كشفنا انه ما كاينش واحد الاراده سياسيه، ما عندهم غرض. اللي بغاو يديروه هما يعملوا تعديلات كيبغاو هما، كيف بغاو، يعني اللي غتخدم المصلحه ديالهم، ماشي تخدم مصلحه ولا تعترف بالحق في التسويه
للمهاجرين اللي ما عندهمش الاوراق، لان هذا حق. سمحوا لي خوتي، كل خطره كيتقطع لي الفيديو لان كيصونيو عليا في الواتساب وكيتقطع الفيديو. فحال قلت لكم هما راه محتاجين، وقلتها لكم غادي محتاجين المهاجرين، محتاجين، لان الاتحاد الاوروبي كيرتفع فيه نسبه الشيخوخه، وهنايا في اسبانيا كاين واحد نسبه الشيخوخه اللي هي ارتفعت بزاف، وخوسي لويس اسكريبا علن عليها وقالها واعترف بها وكيعترفوا بها. لذلك بغاو الشباب، بغاو الناس، وهادو المهاجرين هما اللي غادي يرفعوا، هما اللي غيخدموا الاقتصاد ديال هذا البلاد والاتحاد الاوروبي باكمله. وحنا شفنا هادشي انه في الازمات، في هذه الازمه ديال كوفيد 19 المهاجرين هما اللي يعني هما اللي نقدوا هاد البلاد هادي ولا هاد الاقتصاد ديال هاد البلاد. خوتي خواتاتي، بلا ما نطول عليكم غنخليكم واحد المقطع ديال الفيديو اللي خوسي لويس اسكريبا كيصرح بانه محتاج المهاجرين. شكرا، كنتمنى نتلاقى بكم في فيديو قادم بحول الله. مع السلامه. Y después, respecto a lo que es las irregularizaciones, digamos, masivas, yo tengo que insistir, no se pueden hacer en Europa, no las ha hecho nadie, estamos constreñidos por directivas y por el acuerdo de Dublín. Nosotros, mientras tanto, yo creo que hay márgenes y con eso podemos trabajar en el reglamento, en hacer ajustes en el reglamento de la ley de extranjería para poder explorar todas las opciones que nos permitan efectivamente abordar situaciones de justicia que nos permita nuestra legislación. Pero el marco europeo en el que estamos es el que es, ¿eh? Es decir, y yo creo que uno tiene que, cuando uno está en la Unión Europea, compra todo. O sea, no puede decir, no, yo voy a decir, realmente hay cosas que nos gustan más de Europa y cosas que nos gustan menos del marco europeo. El pertenecer a la Unión Europea y a la Unión Europea es enormemente favorable para España. Es enormemente favorable. El saldo es extraordinariamente positivo en muchos aspectos. Pero, como cuando entra en un club, no todo lo que hay en el club a uno le gusta. Y hay cosas que le gustaría que fueran de otra forma, pero si estás en minoría y no consigues modificarlo, lo que tienes que hacer es insistir y hasta que lo consigas. Pero mientras tanto, yo tengo que decir que tenemos el marco que tenemos. ¿Tenemos marco nacional donde operar? Sí, hay una ley de extranjería, que es una ley orgánica, que nosotros estamos viendo cómo se puede abordar, y hay distintas problemáticas, y tenemos un reglamento en el que ya hay algún margen menor. Y ahí nos tenemos que mover con ustedes, tenemos que buscar el máximo consenso, porque yo creo que la política migratoria, de verdad, creo que debe ser una política de Estado, una política como ha sido en otros países, como acaba de ocurrir en Alemania, como ha ocurrido en Portugal, como ha ocurrido en países nórdicos. Es una política que tiene que ser una política de Estado, tiene que ser una política en la que todos nos estamos cómodos, porque vamos a necesitar, como hemos necesitado en los años 2000 hasta 7 u 8 millones de inmigrantes, cuando uno mira nuestra demografía, vamos a necesitar muchísimos inmigrantes, millones de inmigrantes, porque esta sociedad se está envejeciendo, va a envejecerse muy rápidamente. Ya, aunque mejoremos nuestra edad y es un sitio sobre el que tenemos que trabajar nuestras tasas de fertilidad, llegamos tarde y vamos a necesitar, por lo tanto, integrar a muchos inmigrantes en los próximos años, y los tenemos que integrar con el mejor modelo posible, y una sociedad que afortunadamente es muy receptiva a los emigrantes y muy abierta, y eso es un valor que tenemos en España. Gracias, señor ministro. Pues para